بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله. بسم الله الرحمن يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. سبحان الله. الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين. وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين. كراما كاتبين يعلمون ما يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. وما أدريك ما يوم الدين ثم ما أدريك ما يوم
يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر سبحان الله. إن شانئك هو الأبتر. صدق الله.